السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول Gestion de la relation client. Alors سبق شفنا لا بارتي GRC، شفنا لا بارتي ديال لو كليون اللي فيها خدمنا ان اكزرسيس في لا فالور كليون اولا ال LTV مع لو كو داكيزيسيون اي لو كو دو فيديليزاسيون. ايضا شفنا لا بارتي ديال لا فيديليزاسيون كليون. اليوم غادي نبداو لا سيغمونطاسيون. لا سيغمونطاسيون فيها 3 ديال لي ميثود، فيها لا ميثود باريتو، لا ميثود ABC et la méthode du scoring. في كل فيديو غادي نخدمو une méthode avec un exercice. هكا غتبقى لينا غير traitement de réclamation ولا GRC à distance، هادو كلهم de la théorie يعني ماشي la pratique، وغادي نساليو le module ديال la GRC. إذا نبداو la partie ديال la segmentation par la loi de Pareto أو لا par la méthode de Pareto. أول حاجة غادي نشوفو هو شنو هو البرانسيب ديال هاد la méthode هادي. Donc le principe de cette méthode et 20% des causes produisent 80% des conséquences. يعني 20% ديال واحد الأسباب كيخلقوا لينا 80% ديال واحد النواتج. هادي en général يعني 20% من شي حاجة كتوافق ليا 80% واحد الحاجة أخرى. Mais en GRC كنعنيو بها أن 20% des clients réalisent 80% du chiffre d'affaires. يعني واحد الشركة عندها 100 ديال لي كليون، عندها واحد الكليون 80 كليون كيشري عندها مثلا واحد البرودوي ديال 100 درهم، الوغ كو 20 كليون كيشري عندها واحد البرودوي ديال 2000 درهم 3000 درهم. يعني ديك 20% راه تقدر تحقق ليها 80% من الشيفر دافير ديالها، الوغ كو هذيك 80% اللي كتبقى غتحقق ليها غير 20%. دونك لهذا عطاونا هنا انه cette loi est appliquée au niveau du portefeuille client، يعني كنستعملوها على المجموع ديال لي كليون ديال واحد لونتربريز. et elle fait apparaître deux types de clients. كتبين لينا جوج الانواع ديال لي كليون. les grands comptes يعني لي كليون المهمين. 20% des clients représentent 80% du chiffre d'affaires. هاد لي grands comptes هما هادوك 20% ديال لي كليون ديال واحد لونتربريز اللي كتحقق معاهم واحد الشيفر دافير هما كاملين ديال 80% من شيفر دافير ديالها توتال. مثلا كان الشيفر ديالها مثلا دافير 100,000 درهم، هما غتحقق معاهم 80,000 درهم واخا هما غير 20 كليون. وكاينين لي بيتي كونت وهما هادوك 80 كليون اللي غادي يبقاو من ديك ال100، ومثلا الشركه غتكون كتحقق معاهم 20,000 درهم. يعني هو واخا كتر الشركه كتحقق معاهم واحد الشيفر دافير اللي القيمه ديالته كتمثل 20% من الشيفر دافير توتال. دونك هذا هو الفرق ما بين لي غران كونت و لي بيتي كونت، وهذا هو اصلا الهدف من لا ميثود باريتو، انني نقسم لا كليونتيل ديالي باش نعرف لي غران كونت اللي غادي نعطيهم واحد الاهميه كبيره وغادي ندير معاهم دي ديمارش سبيسيفيك، و لي بيتي كونت اللي حتى هما غادي ندير معاهم دي ديمارش ولكن ما غاديش يكونوا بحال لي غران كونت. دونك جيسبر كو سيتي كلير. نورمالمون هذا هو البرانسيپ ديال لا ميثود باريتو، غادي نفهموها اكثر في ليكزارسيس. دونك نقراو اول حاجه لينونسي ديال ليكزارسيس. Le tableau ci-dessous représente les chiffres d'affaires de l'entreprise Conforta réalisés avec ses clients pendant l'année 2019. Donc le tableau ci-dessous يعني أسفله كيمثل لنا les chiffres d'affaires يعني رقم المعاملات ديال l'entreprise Conforta اللي حققتهم مع لي كليون ديالها في سنة 2019. إذا عطاوني le nombre des clients وشحال حققت معاهم ديال le chiffre d'affaires. دونك مثلا هنا 150 كليون ديال هاد لونتربريز جابوا ليها واحد الشيفر دافير ديال 63,000 درهم. 132 كليون حققت معاهم واحد لو شيفر دافير ديال 99,000 درهم. هاد المعطيات هادو غادي نشوفوهم بعد، نشوفوا شنو كيعنيو ملي غادي نكونوا كنخدموا في التمرين. هادو انا اللي درتهم من يعني ماشي عطاوهم لينا في التمرين، ولكن حنا اللي رتبنا هاد لي شيفر دافير هادو غنشوفوهم من بعد شنو كيعنيو. دونك السؤال هنا en se basant sur le tableau ci-dessus classer les clients selon la méthode 20-80. دونك يقدروا يسميوها ميثود 20-80، لا ميثود باريتو، لا لوا باريتو، نفس الشيء. قال لك اعتمادا على هاد الطابلو اعلاه كلاسي يعني لي غران كونت و لي بيتي كونت، يعني نقسم هاد لي كليون لي غران كونت و لي بيتي كونت سولون لا ميثود 20-80. اذا دابا غادي نجي نشوف كيفاش غادي نخدم هاد لا ميثود. اول حاجه خصني نعقل عليها هي لو طابلو فاش كنديروا هاد لا ميثود، حيت بعض المرات في التمارين ما غاديش يكون عطيك لو طابلو مقاد، انت خصك تصاوبو. اشنو كندير ان طابلو كندير فيه نومبر دي كليون، كندير فيه لو شيفر دافير رياليزي، هادشي اللي عطاوني هنايا. من بعد كندير pourcentage كليون، ابري كندير pourcentage cumulé des clients، من بعد pourcentage chiffre d'affaires،
pourcentage cumulé du chiffre d'affaires. دونك هنا غادي نجي غير نعمر هاد لو طابلو هذا من المعطيات اللي عطاوني ديجا هنايا باش نعمر هاد لي دو كولون الاولين هادي وهادي. غير هي هاد المعطيات ما غاديش نحطهم بهذا الترتيب، خاصني نرتبهم من الشيفر دافير الكبير للصغير عاد باش نحطهم. يعني مثلا هنا كنشوف اكبر شيفر دافير هو اللي كنحطو الاول، وكنبقى غادي حتى كنوصل لاصغر شيفر دافير، ماشي لو نومبر دو كليون مي لو شيفر دافير، حيت حنا كنكلاسيو لي كليون على حساب لو شيفر دافير ماشي الشيفر دافير على حساب لي كليون. بغينا نعرفوا الاهميه ديال الكليون باش غادي غنعبروها بلو شيفر دافير اللي كنحقوا معاه. دونك هنا اون فا كلاسي، غادي نرتبوا هذاك لو شيفر دافير من الكبير والصغير. هذاك الشيء علاش انا درت لكم هاد الخانات هنا كنرتبوا لي شيفر دافير. دونك اكبر شيفر دافير هو 516600 درهم، دونك نومبر د كليون 210، اذا هو اللي غادي نحطوا الاول هنايا. من بعد غنشوف اللي تابعوا اللي قل منه شويه هو 238080 درهم، كيوافق ليا 128 كليون، غادي نحطوه في الخانه الثانيه. وغادي نبقى انا رتبتهم لكم هنايا، هذا هو الثالث، الرابع، الخامس، السادس، اي السابع هو هذا هو اصغر شيفر دافير كيوافق ليا 400 كليون. هنا غير ملاحظه قبل ما نخدموا التمرين، غتلاحظوا ان اقل عدد ديال لي كليون اللي هو 128 حققت معاهم 238080 درهم، الوغ كو اكبر عدد ديال لي كليون حققت معاهم غير 7200. علاش؟ لان هاد لي كليون يقدروا كيشريو هما بزاف، ولكن كل واحد كيشري واحد الكميه قليله. دونك هنا بحال بدات كتبان لينا لا ميثود باريتو قبل كاع ما نخدموا ليكزارسيس. دونك انا رتبت هاد لي شيفر دافير من الكبير للصغير وجيت حطيتهم هنايا. دونك كل شيفر دافير كنحط حداه النومبر دو كليون اللي كيوافقوا. انا دابا عمرت الخانات ديالي، من بعد كنجي كندير لو توتال ديال لي كليون وكندير لو توتال ديال الشيفر دافير رياليزي. علاش؟ باش نحسب البورسونتاج ديالهم. ملي كنبغي نحسب بورسونتاج ديال شي حاجه، مثلا البورسونتاج ديال هاد الخانه هادي بالنسبه لي كليون، راه كندير شحال عندي هنا مقسوم على التوتال ديال نومبر دو كليون. ملي كنبغي نديرها بالنسبه للشيفر دافير، مثلا بغيت نعرف البورسونتاج ديال هاد الخانه هادي، راه كندير 516600 مقسومه على المجموع ديال لي شيفر دافير هو هذا، يعني كندير جزء على الكل. دونك ملي جمعت لو نومبر دو كليون، يعني درت 210 زائد 128 الى اخره، عطاتني 1645 كليون. ملي جمعت لي شيفر دافير عطاوني 950695. دونك دابا غادي نحسب البورسونتاج كليون. كما قلت لكم البورسونتاج راه كندير الجزء على الكل اللي هو هذا وكنضرب في 100. دونك غادي ندير 210 نقسمها على 1645 ونضرب في 100 غتعطيني 12.8%. يعني هاد الخانه هادي كتمثل ليا 12.8% من لي كليون. غادي ندير نفس الحاجه، غندير 128 مقسومه على 1645 ونضرب في 100 غتعطيني 7.8. غنبقاو غاديين بنفس الطريقه حتى غادي نعمروا هاد الخانات كاملين، وملي كنجمعوا هادشي كامل راه غتعطينا هنا 100%. اوكي، دابا غادي نجي ندير لو كومولي، لو بورسونتاج كومولي دي كليون. دونك بالنسبه لو كومولي كنحطها 12.8 كنحطها هنا، يعني ما عندي ما نزيد عليها، ما غاديش كومولي يعني بحال كندير زائد، كندير عمليه زائد ديال هاد الخانات هادو. دونك هنا الفوق ما عندي والو، عندي صفر، دونك غادي ندير 12.8 غنحطها هنا في المية. باش نحسب الكومولي ديال الخانه الثانيه كندير هاد 12.8% وكنزيد عليها 7.8 غتعطيني 20.6%. وغنبقاو غادي بنفس الطريقه، وفي الاخير خاصنا نلقاو 100%. الا ما لقيتيش 100% عرف انها عندك ايرور هنا ولا غلطتي في لي بورسونتاج كومولي. دونك هذا هو الكومول. من بعد غنجيو نخدموها بالنسبه لو شيفر دافير. دونك بورسونتاج دو شيفر دافير اش غندير هاد 516600 غنقسمها على الكل اللي هو 950695 وغنضرب في 100 غتعطيني 54.3%. نفس الشيء هنا غندير 238080 ونقسمها على 950695 ونضرب في 100 غتعطيني 25%. وغنبقاو غاديين بنفس الطريقه حتى نعمروا الخانات كاملين. وباش نعرف راه عندي هادشي صحيح كنجمع هاد لي بورسونتاج هادو خصهم يعطيوني 100%. الا عطاكم مثلا 99.9 99.8 ولا 100.1 ماشي مشكل، راه غيكون حيت الفاصله ماشي مشكل انا كنزيد ولا ناقصه، المهم انها تكون 99% فاصله او لا 100. بالنسبه
لو بورسونتاج كومولي دو شيفر دافير راه نفس الطريقه اللي درنا الكومولي ديال الكليه. غنحط هذا هنايا هو الاول، غنزيد عليه الخانه الثانيه غنحطو هنا، هذا حتى هو غنزيد عليه الخانه الثانيه ونحطو هنا، غنبقى غادي بنفس الطريقه. في الاخير غادي نلقى 100%. دونك 54.3 ملي زدت عليها 25 عطاتني 79.3%. ملي غنزيد عليها 10.4 غتعطيني 89.7%. هكا غادي نعمر هاد الخانات كاملين. اذا هنا في لا ميثود باريتو باش كنخدموا، يعني فينا هي ديك 20% اللي كنا كندويو عليها هنايا، يعني فينا هي هاد 20% وفينا هي 80%. دونك كاينه في الكومولي. هذاك الشيء علاش كنديروا البورسونتاج كومولي ديال الكليون والبورسونتاج كومولي ديال لو شيفر دافير. اذا غادي نجي نشوف البورسونتاج كومولي دي كليون فين كاينه تقريبا 20%. واخا الوات باريتو كتقول لنا 20% كتوافق 80%، حنا في لي زيكزارسيس ماشي ضروري غتلقى 20، تقدر تلقى مثلا 21 19 فاصله اولا 20 فاصله، ماشي مشكل. كذلك بالنسبه ل 80% ماشي ديما غنلقاوها 80، نقدروا نلقاوها 81 اولا 79 فاصله، راه ما كاينش مشكل. دونك هنا القيمه اللي قريبه ل 20 في الكومولي ديال الكليون هي 20.6%. ملي غنجي نشوف القيمه اللي كتوافقها في الشيفر دافير غنلقاها 79.3%. اذا هنا لا لوا دو باريتو كتحقق، يعني 20.6% ديال لي كليون كيحققوا ليا 79.3% ديال لو شيفر دافير. هادو هما لي غران كونط. دونك انا غنقول on remarque que 20,6% des clients produisent 79,3% du chiffre d'affaires. هادو هما لي غران كونط. وبالنسبه لي بيتي كونط يعني اللي غيبقى ليا من الكليونتيل، الا هنا كانت 20.6% ديال لي كليون، شحال غيبقى ليا باش نوصل ل 100%؟ باش نحسبها غادي ندير 100% ناقص 20.6%، غتعطيني 79.4%. هاد 79.4% هو اللي بقى ليا من لي كليون. الا كانت هنا 20.6 باش نوصل ل 100% ديال لي كليون ديالي، راه غادي نزيد عليها هاد الغيست اللي هو 79.4%. وبالنسبه للشيفر دافير الا كنت انا اصلا هنا حققت 79.3%، شحال غيبقى ليا من الشيفر دافير باش نوصل ل 100%؟ غتبقى ليا 100 ناقص 79.3% غتساوي 20.7% ديال الشيفر دافير. يعني 79.4% اللي بقات هنا كتحقق ليا داكشي اللي بقى من الشيفر دافير اللي هو 20.7%. هادو هما لي بيتي كونط. وكيف ما شفنا في الواد باريتو ان لي غران كونط راه 20% ديال الكليون كيديروا ليا 80% ديال الشيفر دافير، ولي بيتي كونط هي 80% ديال لي كليون كيديروا ليا 20% ديال الشيفر دافير. سيرت هنا ما لقيناش داكشي اكزاكت، ولكن راه ماشي مشكل، ماشي دائما غنلقاو اكزاكت. غالبا ما كنلقاو بحال هكا، كيكون مثلا 21 79 اولا مثلا 20 فاصله، راه ما كيشكلش مشكل. وباش نعرفوا مثلا شحال غيبقى ليا هنا الا كانت هنا ما عنديش 20، حيت الا هنا خرجت ليا 20 مضبوطه راه غنكون عارف ان هنا غتبقى ليا 80. اما الا خرجت ليا 21 باش نلقى شحال غيبقى ليا هنا راه غندير 100 ناقص هاد القيمه هادي. وماشي دائما كتكون في السطر الثاني اولا في السطر الثالث، كان على حساب فيما بانت لك 20 فاصله اولا واحد القيمه اللي قريبه ل 20 كتجي كتشوف القيمه اللي موافقاها غتكون كتساوي تقريبا 80%. دونك هذه هي لا لوا باريتو. الا لاحظتوا راه سهله بزاف، كيخصني غير نحسب لي كومولي ولي بورسونتاج وما نغلطش في الحساب. من بعد غادي يبان ليا لا لوا باريتو، غادي نجي ندير لهم هاد الكومونتير نقول لهم فوالا لي بيتي كونط راه كيمثلوا ليا 20% من لا كليونتيل وكيوافقوا ليا 79.3% اولا 80% ديال الشيفر دافير. وغنقول لهم ايضا لي بيتي كونط اللي كيمثلوا ليا 79.4% ديال لي كليون و ils produisent 20.7 du chiffre d'affaires. اذا هنا غنكونوا سالينا الفيديو الخاصه بلا سيغمونطاسيون بار لا لوا دو باريتو. غادي نتلاقاو في لا فيديو بروشين ان شاء الله دائما في لا سيغمونطاسيون باش نشوفوا لا ميثود ا بي سي، وايضا غادي نخدموا فيها ان اكزرسيس. ومن هنا الفيديو القادم كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.